اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله النهاردة هنعمل معاكم صينية بطاطس بالفراخ. طبعا أكتر الأمهات الأيام دي اللي عندها أطفال صغيرة في مرحلة الكيجي أو في أولى ابتدائي فبتنزل جري مع بنتها الصغيرة معاها الدروس وكده، فعايزين أكلة سريعة عشان نحضرها مع بعض. فأنا قلت كنت مطلعة الفراخ عشان أعملها إيه، أعملها برام أدسها في برام. فأنا قلت لأ، ففي جوزي قالك لا ماما عايزين صينية بطاطس، فقلت خلاص أعمل صينية بطاطس بسرعة وأنزل عشان إيه أشوف اللي ورايا وأشوف إيه دروسنا النهاردة. خلاص ما تنسيش اشتركي في القناة عشان يوصلك كل جديد. ماشي يا جميل، حط اللايك. أول حاجة غسلت فراخي طبعا ونضفتها، وجبت كمان بصلايه كبيره، وجبت قرن فلفل، وجبت توم، وعملتهم في الكبه، فرمتهم كلهم في الكبه، وهنزلها معاكم في قلب الصينيه وهدعكها. احط ايه، ادعك البصله بالتومه بالفلفل الاخضر. هحط معاكم ملح وكمون وقرفه وفلفل اسمر وورق لورا وحبيتين حبهان. دعكت ده كله ببعضه، وهدخل الحشو ده كله في قلب الفراخ. وبعد ما اخلص كميه الفراخ اللي معايا كلها احشيها من التتبيله اللي انا عاملاها ديت، هدخلها في طبقها في التلاجة نص ساعه معايا كده ولا حاجه. وبعد كده انا شلتها بعد ما تبلتها، هشوفها دلوقتي، هتشوفوا قدامكم اللي انا شلتها من الصينيه حطيتها. بس قلت ما فيش وقت بقى، فمش مشكله ان انا اتبلها نضف في التلاجة تغيب شويه في التتبيله. ومسكت البطاطس بتاعتي قلبتها في قلب التتبيله اللي باقيه لسه من مطرح الفراخ. وطبعا هنزل معاكم بالطماطم بتاعتي. ربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا. حط لايك، شايفاكي يعني ما حطيتش لايك واشتركوا في القناه. ماشي يا حبايبي، ماشي. يلا، زي ما انا قلنا سيبنا بطاطسنا اهي عشان ما تسمرش معانا او تسود. هنحط عليها الطماطم بتاعتنا، وحط كمان نص ليمونه. بحب احط نص ليمونه في قلب صينيه البطاطس بالفراخ، انا بحبها كده. وبعد كده مسكت رصيت الفراخ بتاعتي، طلعتها طبعا بعد خلاص ما اتبلت، حطيتها عندي خلاص رصيتها على الصينيه. وجبت قرن فلفل على وش الصينيه كده، وجبت حلقات بصل، جبت بصلايه حلوه كده ومسكتها وقطعتها وعملتها حلقات زي ما انتم شايفين بقى الفراوشي. فكنت عامله جنبها يومها حبه رز بشعريه، انتوا عارفين بقى. وكمان انا واخده اخدت صينيه البطاطس حتى على البوتاجاز تغلي جنبي، تاخد غلوتين وبعد كده ادخلها فرن. وانتوا عارفين بقى ما ادراكم ما الدروس بقى، والايام دي كان بيجيب حاجه المدارس، فالله المستعان يا رب. ويعين جميع الابهات والامهات اللي داخلين على مدارس يا رب، ويجعل دايما بيوتنا فيها اعمار يا رب وخير. حط لايك واشترك في القناه على قناه الفيسبوك وقناه اليوتيوب، واكتبي لي في التعليقات انت بتتابعيني منين. وربنا يحسن ما بين ايدينا جميعا يا رب. وان شاء الله اشوفكم في فيديو جديد باذن الله. مع السلامه، مع السلامه.